شو انصحه؟ طبعا جمهور النجف، والله العظيم ايش ما اوصفكم قليل بحقكم. الكل تاج على راسي، بس اريد انوه على شغله بسيطه. هذا المشهد كتبناه بسرعة على مود نوصل رساله، اتمنى تسمعونها وتوسعون قلبكم الي وتتحملون. الرسالة هي انه كل احنا من طينه وحده، كل احنا راح ننام بمترة وحده. يعني اذا انت والدك كبير، محافظ، مسؤول كبير باي مكان، الف مبروك لك ولوالدك وعلى راسنا. ما يريد يخدمنا لا يخدمنا، بس الله يخليك لا تستصغر الشرطة والابناء الجيش اللي واقفين، لان لولاهم لا انت ولا ابوك تقدر تجي لهنا للمهرجان وتفرح وتضحك. لولا ذول الشرطة الابطال والجنود اللي على راسنا ذولا. اريد منكم كلكم صفقة لابناء الحشد والجيش والشرطه، صفقة قويه. هذا النجاح.